السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي Les Délices d'Inès. جيتكم اليوم بوصفه الصابلي تاع ال citron، صابلي الليمون. قبل ما نبداو الوصفة تاعنا نصلي ونسلم على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Alors هنا نبدا الوصفة تاعنا بال les rosaces هادو اللي راح نديكوري بهم الصابلي تاعي، اللي درتهم بال chocolat blanc ولونتهم بشوية هذاك ال nacré chocolat blanc. درتهم في هذوك les moules تاع السيليكون اللي نديرو بهم la pâte à sucre ولا الشوكولا. هنا الحاجة الاولى ثاني باش ندير la farce اللي راح نلصق ولا نحشي بها les sablés تاعي. هنا نسحقوا عصير تاع حبه قارص، نزيدو لها 3 مغارف كبار la super crème تاع ال citron، نديروها في ال micro-ondes تسخن شوية وتذوب. وهنا كنا جبنا 150 غرام chocolat blanc ذوبناها ثاني، ونخلطوهم مع بعضاهم هكا في زوج tièdes ونخلطوهم مع بعضاهم. هنا راحت لي، ما كنتش نصور، على بالي نصور وانا ما كنتش نصور. المهم خلطتهم مع بعضهم، ما تخافوش ما تتكتل لكم الشوكولا، ما تيبس ما والو. شوفوا كيفاش تولي. هنا نغطيوها ونخليوها في ال frigidaire minimum ساعه، لازم تعاود تشد روحها، ودوك نوري لكم القوام اللي لازم تتحصلوا عليه. Voilà، هاوليك بعد ما خليتها ترتاح شوفوا كيفاش يكون. شفتوا معايا؟ دوكا نديروا لهم 50 غرام زبدة تكون بحرارة الغرفة، تكون طالقة روحها. دوك تشوفوا كي نمسها كيفاش تكون، باش تدخل لنا في هذا ال mélange بكل سهولة وما تقعد لكمش هكاك التكتلات هذوك. شوفوا، نعاودو برك نطلقوها شوية هذيك ال chocolat وال super crème، ولازم تكون نخليوها تدفى شوية quand même على حساب حرارة الغرفة باش ما تبردلناش الزبدة تاعنا. دوك تشوفوا هنا نمسها نلقاها باردة بزاف، نخليها تزيد تسخن شوية ومن بعد voilà. دوكا شوفي هاي طلقت روحها شويه، نخلطوا لها هذيك الزبدة نبلاطيوها شوية هكا، نسيو كيفاش ندخلوها بهذيك spatule، ومن بعد نجيبو ال batteur ونضربوها bien بال batteur حتى المكونات تدخل مع بعضها. ودوك ندير لكم كامل كما العادة كاع المقادير في صندوق الوصف. Voilà، دوك نجيبو ال batteur تاعنا. هاد الكريمة تجي متماسكة وتجي مهويه و même temps ماهيش كيما كريمة الزبدة هذيك اللي تجي تقهم، هذه تجي رائعة جدا. Voilà، شوفوا القوام اللي لازم تتحصلوا عليه. شفتوا كيفاش ما تبانش كامل هذيك الزبده. نزيدوا لها هنايا 3 مغارف كبار بودره شونتيي ونطلعوها مع بعضهم كامل ونخليوهم في ال frigidaire le temps اللي نروحو نديرو الصابلي تاعنا. شوفوا شوفوا الكريمة اللي تتحصلوا عليها في الاخير. Voilà، هذه دركا نخليوها في الفريجيدير كما قلت لكم. للعجينه تاعنا نسحقوا 250 غرام زبدة. Voilà، انا درت ومن بعد زدت عجينه واحدة اخرى parce que انايا عندي بزاف ناس نمدلهم، وولادي وداري، ناس داري ياكلوا et tout. Alors درت كمية كبيره، خرجوا لي 60 حبه. كي دوبليت la quantité خرجوا لي 60 حبه. هنا معاكم درت غير 250 غرام. Alors 250 غرام زبده، وهذا الحشو وهذيك الحشو تاعنا وال glaçage اللي راح نوريه لكم على الاخر يكفي لكم المقادير تاع 60 حبه. وال moule تاعي صغير، دوك تشوفوه معايا. هنا درت حبه بيض كاملة زائد صفار بيضة، ونخلطوا كلش بال batteur حتى يندمجوا كامل مع بعضهم. القرصه تاع الملح ما نساوهاش، ونزيدو مغرف la vanille. Voilà، chaque fois نزيدو حاجة نخلطو، والزبده لازم تكون بحرارة الغرفة كما راكم تشوفوا. وهنا نديرو نص كاس شونتيي، نحيو هذاك ال batteur، دوك نكملو بيدينا. نص مغرف صغيرة la levure، ونلمو كلش بالفرينه. لازم تكون طرية العجينة تاعنا، عجينه الصابلي لازم تكون طرية باش يخرج لكم الصابلي تاعكم هشيش وناجح وما تعيكمش la pâte كي تكونوا تخدموا فيها. Voilà، رانا نلمو غير بشوية، شوفوا غير بشوية راني نزيد باش ما تغلبكمش الفرينة. نزيدو بشوية، ومن بعد كي نكملو نلموها دوك تشوفوا كيفاش تكون العجينة تاعنا. نحطوها ربع ساعة هكاك، 10 دقائق في الفريجيدير. عفوا هنا ما قلت لكمش على ما درناش sucre glace، mais درنا paquet تاع flan قارص. voilà paquet flan قارص. ما باليش الا شفتوه معايا، انا كنت نزرب ما شفتش مليح، mais كما قلت لكم نحط لكم كلش في صندوق الوصف. عوضنا ما درناش sucre glace، درنا paquet تاع flan قارص تاع 50 غرام. هذيك هي على جال ال goût تاع القارص، و même temps يعوض لنا على السكر، ما نديروش هذاك واش نكتفيو بالحلاوه تاع ال flan تاعنا. يخرج بنين بنين هذا الصابلي، بزاف بنين وهشيش وماهوش حلو بزاف، يجي رائع ومنعش. هاوليك ال moule تاعي كيما قلت لكم راهو صغير. هنا راكم تشوفوه هكا مع الاخر، راني نحيت له هذيك الوسطانيه، قطعتها انا parce que لازم من بعد نقلب باش يجيني الجهة اللي نغلق بها من الفوق الصابلي تاعي. صابلي يجي من تحت ومن الفوق، انا الفوقانيه فيها ثقبه، alors نحيتها. ما لقيتش moule هكا ما يكونش فيه الثقبه هذيك، alors جبتو هكا ونحيت له هذيك الثقبه تاعو. ما رميتهاش bien sûr، هكا الا كاش نهار نحب نديرو مثقوب راهو عندي ال moule تاعو. voilà هنا راكم تشوفوه، نديروه ما نديروهش خشين بزاف صابلي تاعنا. راكم تشوفوا معايا، وريت لكم l'épaisseur تاع la pâte تاعي. نديروه يطيب على 180 درجه من 10 حتى 15 دقيقة maximum، ما تدخلوهش كتر. شوفوا وريت لكم كيفاش نلموا العجينة تاعنا، ما نمسوهاش بيدينا. شوفوا هكا لموها ونخليوها ترتاح، ومن بعد نكمل نعاودو نولو نخدمو بها عادي جدا. ما تتكمش، ما تتبدل هذا la pâte في الفرن، ما تديفورما، تقعد كيما راهي. هاوليك بعد ما طاب، شوفوا او جا اللون تاعو هكا ماهوش طايب بزاف، بصح راهو برك شوية doré. La couleur تاع déjà ال sablé tellement فيه هذاك العجينة déjà راهي شوية صفرة parce que فيها ال flan تاع ال citron. هنا راني جيت شوفوا كيفاش حطيت كامل باش تسهل عليا الخدمة، وراني حطيت في la farce تاعي في la poche هذوك jetables يسهلوا عليا الخدمة. وجبت super crème تاع ال citron كيف كيف، خليت ثقبه في الوسط وراني نعمر فيها بهذيك ال super crème. جربوه وجربوه، والله ما راح تندموا على هذا. انا دايما لازم يكون حاضر في مائدة العيد تاعي هذا le sablé. On dirait عنده ال goût تاع tarte au citron. اذا تقدروا تشربوه même تاكلوه même مع ال jus، ماشي غير مع les gâteaux ولا يبقى وحده وحده يتكل. Alors هنا جينا لل glaçage تاعنا. عندي قلت لكم هنا زوج حبات قارص، بصح باش ال quantité اللي قلت لكم درتها انا تاع 60 حبه، درت لها 3 عصير حبات تاع قارص، 3 عفوا 3، و sucre glace و l'arôme تاع شوية l'arôme تاع ال citron. Donc بشوية نقعدو نزيدو في نزيدو شوية قارص ومن بعد شوية سكر، شوية قارص شوية سكر، حتى نتحصلوا على القوام اللي رانا نحوسو عليه. في الاول يبان لكم هكا بزاف foncé، بصح دوك نزيدو للسكر ويتلك خصال معانا. جا لونو الشباب بزاف. شوفوا غير بشوية ونخلطهم مليح ونتحصلوا على glaçage يقعد طري، ما يتبدل ما ييبس ما والو، مده شهر يقعد لكم طري هذا ال glaçage، ما يتشقق. Après كاين اللي داك ال glaçage ييبس ويتشقق، ومن بعد فوق يبانوا فيه des fissures هكا تشققات فوق الكاطو تاعنا، mais هذا يقعد كيما راهو ومنعش. تالمو درناه بالقارص يجي بزاف بنين. انا هذا القوام اللي نحوس عليه، بالك يجيكم نتوما بزاف خفيف، mais انا هذا اللي نحبو، ما نحبش تجيني طبقه خشينه بزاف تاع السكر. هاوليك المهم يغطي لي الحبة تاعي. نتوما تحبوا تزيدوا كل واحد ومن بعد يدير كيما يحب. Voilà، نغطيو كامل هذوك. شوفوا كيفاش يجي، ما يعييكمش même في الخدمة كي يكون هكا. ماهوش liquide، راني مزرب على بها ويبان لكم هكا، mais جاني قوام تاعو رائع. Voilà، خليتهم ليلة كامله، درتهم في الليل انا، glacيتهم مور الفطور. وشوفوا دركا كيفاش خرج لنا. شفتوا قلت لكم يبان لكم جاري، mais ماهوش جاري. شوفوا كيفاش غطالنا bien comme il faut الحبات تاعنا. دوك هنا نجي نحي هذوك الزوائد باش يكون الكاطو تاعنا bien fini. Voilà، نحو الزوائد ونديكوريو الكاطو تاعنا بهذوك les rosaces اللي درتهم. انا كنت نحوس على وردات بيوضه هكا simple، ما لقيتش. Alors درت، قلت لكم ما لقيتش لي واللي درتهم وحدي انايا في الدار. Voilà، نحيو كامل الزوائد. Voilà كيفاش يجي. هاوليك دوك انا نلصقهم بالشوكولا الذائبه، chocolat blanc bien sûr، نلصقوهم. وانا بعد ما كفاونيش وليت درت ديكور واحد اخر بهذوك les perles هذوك colorées كانوا عندي في الدار. درت خطوط هكا بالشوكولا البيضاء ودرت فوقهم هذوك les perles. نتوما كل واحد، انا عطيت لكم فكرة وانتوما كل واحد يدير بواش عنده في الدار، ولا كل واحد يدير على حساب ال goût تاعو. هاوليك كيفاش كملتهم، كيفاش ديكوريتهم، جاو بزاف شبان. انا نحب الكاطو تاعي يكون simple، ما نحبش هذاك التغنجيق بزاف. Voilà، دوك نوريه لكم في طبق التقديم. هاوليك الكاطو تاعي، كما قلت لكم جا هشيش، جا منعش، جا ما جاش بزاف حلو. جربوه ما راحش تندموا عليه. هنايا دوك تشوفوا معايا مع الاخر كيفاش نفتح، نكسر معاكم حبه، plutôt نفتح معاكم حبه نقسمها معاكم وتشوفوها كيفاش يجي من الداخل. يجي طري و croustillant même temps، وهذاك la pâte ماشي la pâte super crème هذيك سايله هكا لداخل، يجي رائع جدا. جربوه ورجعوا لي بالخبر. هاوليك دوك تشوفوا الحبة تاعي كيفاش نقسمها. انا هنا لحقت la fin تاع la vidéo تاعي، نقول لكم صحة فطوركم، صحة صيامكم، وإلا عجبتكم قناتي ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner فضلا وليس امرا. و voilà، نخليكم، نقول لكم la prochaine vidéo ان شاء الله، ونخليكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم.